السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بتلاميذ السنة الثانية بكالوريا. اليوم في هاد لاسيونس ان شاء الله غنشوفوا ان اوتر اكزيرسيس، واحد التمرين اخر ديال لي سويت نيميريك. غنشوفوا واحد ليكزيرسيس هنا بارتيكولير. هادشي راه اساسي ومهم بزاف بالنسبة لتلاميذ السنة الثانية بكالوريا. غنشوفوا ان سويت نيميريك لي باغ اون فونكسيون. هادشي اللي جديد علينا هاد العام. غنشوفوا ليتود دون سويت نيميريك افيك لا ليزون دون فونكسيون. عندي واحد لا فونكسيون، اقترحنا هاد لا فونكسيون و لو ميم برينسيپ في تو لي زيكزيرسيس اللي عندنا كونسيرنون هاد لا بارتي. كتبقى بنفس الطريقه تنديروها بالنسبه لي زوطر اكزيرسيس بوغ اوتيليزي ان سويت نيميريك لي افيك اون فونكسيون. كيبقاو نفس الاسئله هما اللي كيتعاودوا. يلا نبداو على بركه الله. عندي سوا اف لا فونكسيون ديفيني سور لانترفال، عندي واحد لانترفال 0 3. اف دو اكس هذه فونكسيون ايراسيونيل راسين كاري دو 2 اكس بلس 3. قال لك montrer que f est strictement croissante en i. فين هي i؟ هي هذه، هي 0، هي 0,3. نشوفوا لا مونوتوني دو لا فونكسيون f en i. داكشي علاش غنديرو ديريفي. on va étudier le signe de la dérivée في هاد الانترفال. ولكن avant نشكون هذه بعدا هو اسكي لي ديريفابل. اسكي لي ديريفابل dans i؟ bien sûr elle est dérivable dans i. عندنا f prime. On a la première question. عندنا اف، اول حاجه تقول اف اي ديريفابل اون اي اللي هو 0 3. حيت ملي تنقولوا واحد لا فونكسيون اللي ديريفابل فونكسيون ايراسيونيل بحال هادي، تنقولوا راسين كاري دو يو اكس اي ديريفابل اون اي اون انترفال اي. مثلا سي يكونوا جوج ديال لي كونديسيون، خصها تكون يو اكس ديريفابل اون اي. هادشي الدرس ديال لا ديريفابيليتي. شوف دابا راه لي لوسون سون لي اونتر او. خصني نعرف اي حاجه او تكون يو اكس ستريكتومون بوزيتيف en i. Si les deux conditions sont réunies, il y a هذا مع هذا، غنقولوا racine carrée de x est dérivable en i. وداك الشيء بالضبط اللي عندنا راه 2x plus 3 راه elle est dérivable en 0,3 حيت polynôme. aussi elle est strictement positive en 0,3 الا درنا طابلو دو سين ديالو. داك الشيء علاش قلت هذه f est dérivable en i. كنجي دابا كنحسبوا f prime. الا بغينا f prime de x كتساوي لنا racine carrée ديال 2x plus 3 بريم. هادي كنشدو الوسط ديال لا غاسين كنديرو الديريفي ديالو بريم سور 2 راسين دو 2x بلس 3. 2x بريم هي 2، 3 بريم هي 0. 2 سور 2 راسين بلس 3 نقصيو 2 شحال كتبقى 1 سور راسين دو 2x بلس 3. شوفوا دابا لو سين ديال هادي بور 2x ابارتيان لانترفال 0 3. هادي الفوق il est positif وكذلك la racine toujours il est positive. يعني هذه est strictement positive. Sachant que f' est strictement positif, alors f est strictement croissante. Elle est positive, alors f est strictement croissante, fine, est strictement croissante en e. D'où f est strictement croissante en i. هي الاولى. نحسبوا ليماج دو اي، نحسبوا ليماج دان انترفال. كيفاش تنحسبوا ليماج دان انترفال؟ اون سانتيريس لا مونوتوني. يعني نردوا البال لا مونوتوني. الا كان ستريكتومون كرواسونت اون نو شونج با لوردر. الا كانت ديكرواسونت تنبدلوا الترتيب. يعني نبدو اف ديال اي سي اف ديال 0 3 ايكال. هاد الترتيب اللي قلنا ما غاديش نبدلوه، الترتيب غتولي اف دو 0 وهنا غتكون اف دو 3. و اف دو 0 كنعوضو اف دو 0 هي راسين كاري اف دو 0 هي راسين كاري دو 3. و اف دو 3 2 fois 3 6 هي راسين كاري دو 9 اللي هي 3. صافي. ونشوف دابا اف دو اي. هاد راسين كاري دو 3 est-ce qu'il est inclus dans 0,3? Oui. Alors racine carrée de 3 كاين ضمن المجال 3 راه inclus dans 0,3. هاد لي زونشينيمون اللي كنديرو بشويه والغرض ديالنا شنو هو؟
هو نحسبوا هاد لا ليميت الاخرى لا ديرنيير كيسيون هي هادي نحسبوا هادي صافي. هادي لا بروميير كيسيون سالينا قلنا بلي هاد ليماج دو لانترفال اي انكلو يعني ضمن لانترفال اي ضمن هذا. يلا دابا ننتقلوا للدوزيام كيسيون. غنيتودي لا بوزيسيون ريلاتيف دو سي اف اي لا دروات دلتا ليكواسيون ديالها y تيغال لا x en i يعني pour tout x appartient à l'intervalle. يعني pour étudier la position relative d'une fonction avec une droite شنو كنحسبوا هاد لا ديفيرونس كنحسبوا هاد الفرق كنديروا f de x moins x. هنا عندنا pour tout x appartient à هاد l'intervalle 0,3 f de x عندنا racine carrée ديال 2x plus 3 وعندنا moins x. شنو هو لو سين ديال هادي pour tout x appartient à 0,3 ما صعيب عليا نحددو هنا داكشي علاش هادي غنعاودو نقادوها الا قديناها غتقول لي جو في multiplier par sa forme conjuguée غتولي 2x plus 3 moins 3. شنو هو الكونجوغي ديالو هو racine carrée de 2x plus 3 plus x مقسوم ضربنا على شي حاجه نقسمو عليها 2x plus 3 plus x. identité remarquable تولي هنا هذا au carré moins هذا au carré غتولي 2x plus 3 moins x au carré sur racine de 2x plus 3 plus x. كتجيو هنا واش هاد لو سين دابا واش بوزيتيف بعد المقام راه لي بوزيتيف حيت x appartient à 0,3 وهادي جو نو سي با هذا واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. دابا ما تنعرفش هذا هنا وحلت هنا. كنجيو هنا عندي ايكواسيون دوزيام دوغري باش تبان لك moins x au carré plus 2x plus 3 racine 2x plus 3 plus x بحال ax au carré plus bx plus c. a هو moins 1 و b هو 2 و c égal à 3. غنحسبوا دلتا نشوفوا دلتا باش نقدروا نحددوا لو سين ديال الفوق حيت لو سين دو f de x moins x هو لو سين ديال هاد لو بولينوم دوزيام دوغري و لو سين ديال هذا لي بوزيتيف. الا كان هذا نيجاتيف صافي f de x moins x راه لي نيجاتيف pour tout x appartient à 0,3. نشوفوا هنا دلتا هي b au carré moins 4ac b au carré هي 4 moins 4 a هي moins 1 و c هي 3. 4 moins 4 fois moins 1 غتولي plus 4 fois 3 هي plus 12 يعني 16. كتجيني x لا سوليسيون الاولى غنسميها x1 هي moins b هي moins 2 plus racine carrée delta هي 4 sur 2a. 2a هي 2 fois moins 1 هي moins 2 هي moins 2 plus 4 هي 2 sur moins 2 هي moins 1. وكاينه الثانيه هي x2 تولي moins 2 ولكن moins 4 sur moins 2 moins 6 sur moins 2 هي 3 يعني هنا عندنا moins 1 وعندنا 3 يعني سانول او moins 1 et 3. حنا شنو تيهمنا لو سين ديال هاد اف دو اكس موان اكس هاد اف دو اكس موان اكس في هاد لانترفال 0,3. غنشوفو دابا هنا لانترفال ملي غنديرو طابلو دو سين. شوف شنو غندير في الطابلو دو سين غنديرو اكس نجيو هنا كنديرو موان اكس او كاري بلس 2x بلس 3 وهنا غتكون بوزيسيون ريلاتيف بوزيسيون ريلاتيف. هنا السانول قلنا هادي سانول او موان 1 او 3 هادو لي غاسين كنقولوا اونتر لي دو غاسين تيكون لوبوزي دو سين دو ا. كيفاش لوبوزي دو سين دو ا؟ فين هو لو سين دو ا؟ لو سين دو ا راه الي نيجاتيف سون اوبوزي راه بوزيتيف. هنا لو سين دو ا موان كنجيو هنا تنقولوا في هاد لانترفال هذا راه كنقولوا سي اف كتكون تحت كنقولوا او دسو دو دلتا ولكن تيهمنا هنا لانترفال اللي تيهمنا يعني تيهمنا 0,3 فين هي 0,3 راه كاين موان 1 وكاينه 0,3 هنا 0,3 يعني دون لانترفال 0,3 تنقولوا سي اف او دسو دو دلتا حيت كيتهمنا غير هاد لابارتي حنا هادي اللي كتهمنا يعني من 0 حتى ل 3 يعني هنا بوزيتيف يعني نقولوا سي اف او دسو دو دلتا. هذه هي لا بوزيسيون ريلاتيف. قلنا سي اف اي او دسو دو دلتا ا بارتير دو سو طابلو دو سين حيت اف دو اكس موان اكس سون سين الي ديبون دو سو بولينوم حيت هذا بوزيتيف. الا درنا لو طابلو دو سين ديالو لو طابلو دو اف دو اكس موان اكس هو هذا نيت راه بحال اللي قلتي هذه نقدر نعوضوها باف دو اكس
moins x. Et son signe dépend de ce polynôme. On dit que f de x moins x est plus grand que 0 pour tout x appartient à l'intervalle 0, 0, 3. يلا شوف معايا دابا كيفاش دابا غنربطوا الداله ديالنا لا فونكسيون ديالنا مع اون سويت نيميريك. دابا شوف دابا لا دوزيام بارتي قال لك اون كونسيدير لا سويت u n يعني pour tout n appartient à n يعني le premier terme est égal à 0 défini عندها u n plus 1 et il y a l'image de e n et u0 le premier terme est égal à 0 قال لك montrer par récurrence que e n compris entre 0 et 3 هذا ترد ليها البال لهذا الشيء يعني les mêmes étapes نفس المراحل اللي عندنا غنشوفوا la vérification l'hérédité la supposition ونشوفوا الاخرى la conclusion ولكن غنوظفوا داكشي اللي شفنا شوف كيفاش غنوظفوا la première question A كنبداو بلا première étape اللي كنديروا في récurrence هي تكون initialisation initialisation pour n كنقول pour n est égal à 0 عندي u0 est égal à 1 وهاد u0 est égal à 1 donc u0 راه compris entre 0 et 3 حيت واحد محصور بين واحد وزوج غتقول la proposition alors c'est vrai pour n est égal à 0 هي الاولى سليم l'initialisation شوف دابا la supposition l'hérédité افتراض hérédité pour n appartient à n يمكن نكتبوا هادو pour n appartient à n on suppose que un compris entre 0 et 3 et on montre que un plus 1 compris entre 0 et 3 pour tout n appartient à n. يلا نبداو لا ريبونس ديالنا قال لك سيبوز نطلقوا لهم لا سيبوزيسيون ديالنا داكشي اللي افترضنا كتجي كنا كتقول لي ان ان 0 3 شوف كيفاش دابا غنخدموا بلي فونكسيون هنا شنو كنعرفوا على فونكسيون اف لا فونكسيون اف راه الي ستريكتومون كرواسونت يعني باش نجاوبوا على لا فونكسيون على لا كيسيون د لا ريكورونس ديال واحد ليكزيرسيس اللي مرتبط بالداله بلا لا سويت مرتبطه بالداله يعني كنستعملوا هنا لا مونوتوني ركز عليها مزيان هذه كنستعملوا لا مونوتوني كتقول تجينا تقول لي ساشون que f est strictement croissante donc كتجينا تسولي f ديال un شوف f ديال 0 هنا f de 3 نقدر نزيد هنا f ونزيد هنا f ونزيد هنا f حيت لا فونكسيون est strictement croissante كون كان ديكرواسونت راه غيتقلب لوردر غيتقلب الرمز غيتقلب وهذا غيتقلب وشنو هي f un هي un plus 1 راه تعطات ها هي وشنو هي f دو 0 f دو 0 راه حسبنا f دو 0 راه كتساوي راسين كاري دو 3 وشنو هي f دو 3 f de 3 راه كتساوي 3 و racine carrée de 3 bien sûr راه il est supérieur à 0 بحال الا قلتي هنا un plus 1 راه compris entre 0 et 3 racine carrée de 3 il est supérieur à 0 بينا ولا ما بيناش بينا l'hérédité ديالنا باش بيناها بلا مونوتوني ديال لا فونكسيون par récurrence on utilise la monotonie ديال لا فونكسيون سي بون كنتمنى هادشي يكون واضح نمشيو دابا لا ديرنيير ايتاب هي لا ديرنيير ايتاب هي لا كونكلوزيون شنو تكتبوا في لا كونكلوزيون كتكتب لي d'après le principe de récurrence un compris entre 0 et 3 pour tout n appartient à n.
صافي ساليتي. Ça y est, يلا نمشيو دابا la question numéro B. La question 3B. La question 3B قال لك étudier la monotonie de EN. يعني pour étudier la monotonie حتى هذيك كنستعملوا ديك لي ريزولطا بريسيدون داكشي اللي لقينا قبل باش étudier la monotonie de EN. كنستعملوا هنا لا بوزيسيون ريلاتيف. هنا شنو كنستعملوا لا مونوتوني. هنا لا بوزيسيون ريلاتيف. كيفاش غنستعملوا هاد لا بوزيسيون ريلاتيف؟ غتقول لي كتجي هنا كتقول لي اون شوف اف دو اكس. شوف الطريقه باش اف دو اكس موان اكس كي داير هاد اف دو اكس موان اكس كي دايره واش بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ راه لي ستريكت الي بوزيتيف الي بوزيتيف pour tout x est positif pour tout x appartient à 0 3 et on a كذلك on a شوف on a UN محصورة بين 0 و 3 يعني حتى UN دونك UN راه حتى هي appartient à l'intervalle 0 3 d'où je peux remplacer x par UN حيت بجوج بهم كينتميو لو ميم انترفال يعني كيلعبوا في لو ميم انترفال اللي 0 3 يعني f de UN moins UN supérieur à 0 alors ce qui implique if de UN هي UN plus 1 moins UN supérieur à 0 يعني إلا كانت UN plus 1 moins UN supérieur à 0 تنجينا دونك كنقول هنا ce qui implique UN est strictement croissante sur l'intervalle quel intervalle là 0 0 3 قال لك étudier دابا نمشيو la dernière question on déduire que la suite UN est convergente غنستعملوا هذاك لو théorème de la convergence monotonique ملي تكون UN minorée et décroissante et minorée par un nombre et décroissante alors elle est convergente وملي تكون majorée par un nombre et croissante alors تكون convergente ملي تكون تنهضروا على la convergence يعني la limite ديالها كتساوي un nombre ديال هاد لا ليميت كتساوي واحد العدد. شوف دابا كيسيون سي قلنا بعدا شنو كنعرفوا بلي UN est croissante et quoi d'autre est majorée باش فين هي majorée راه majorée هنا ملي تنقولوا majorée راه هي majorée par 3 هي majorée d'où UN est convergente تيكونوا هاد جوج الشروط ولا UN تتكون décroissante et minorée الا كانت croissante et minorée دونك تتكون convergente ملي تكون convergente اجيو نحسبوا دابا السؤال الاخير مهم بزاف هذا السؤال نحسبوا لا ليميت de n tend vers plus l'infini ديال UN باش نحسبوا لا ليميت دو ان طون فيغ بلس لانفيني ديال او ان هي معطيه في الدرس. شنو كيقول لك في الدرس؟ تيقول لك في الدرس واحد الحاجه تيقول لك الليميت ديال ان طون فيغ بلس لانفيني ديال او ان implique la résolution de l'équation f de x moins x est égal à 0 يعني في هذه الحاله تتكون عندي اون سول سوليوشن وهاد لا سوليوشن راه غتنتمي للانترفال 0 0 3 اللي غنديروا لا سوليوشن ديكواسيون اف دو اكس موان اكس ايكال 0 الا لقينا بلوزيور سوليوشن غنختاروا لا سوليوشن كي ابارتي ان انترفال 0 3 سي لا ليميت دو يو ان لوغسكو ان طون فيغ بلس لانفيني. هادشي اللي تعطى في الدرس. ولكن قبل ما نديروا هاد القاعده يعني كاينين الشروط خصنا نكتبهم للاستاذ خصنا نكتبوا هادشي ضروري بزاف باش يكون عندي تمرين اون سويت مرتبطه مع الداله يعني كنديروا لاناليز بهذه الطريقه دائما كيتعاودوا نفس الاسئله ملي كنوصل للاخير خصني نعرف بلي هاد لا ليميت سي لا سوليوشن دو ليكواسيون اف دو اكس تي موان اكس ايكال 0 ولكن قبل ما ندير لا ريزوليوشن هاد ليكواسيون خصني نكتب الشروط. شنو هو الشرط الاول؟ الشرط الاول خصني نكتب لي اول حاجه بلي اف نتاكد بلي اف
et continue fin en 0,3. Avec l'intervalle. Wesh f continue en 0,3. Ah. Puisqu'il est dérivable en 0,3, alors il est continu en 0,3. شنو الشرط الثالث؟ ثاني شرط ليماج ديال هاد الانترفال ليماج ديال هاد الانترفال سيكون انكلو سيكون ضمن هاد الانترفال 0,3 وبينايا درناه. شنو هو الشرط الرابع؟ الشرط الثالث هذا الشرط الثاني. الشرط الثالث خصنا نلقاو لو بروميير تيرم ديال هاد لا سويت ابارتيان هاد الانترفال. شوف دابا واحد لو بروميير تيرم هو واحد ابارتيان ا 0,3 كو كاين هذا بطبيعه الحال يو ان ديالنا اي كونفيرجونت وكاين اللي كيزيد هذا تيقول لك خص تكون عندي داله ولا متتاليه مرتبطه بداله اون سويت liée avec une fonction un plus 1 est égal f de un. ملي كنكتب هذه كنجي هنا تنقول ليه دونك لا limite de n tend vers un implique c'est une seule solution وحده de l'équation f de x moins x est égal à 0. حنا واش درنا؟ راه لقينا لي سوليسيون دو اف دو اكس موان اكس ايتيغال لا 0. ملي درنا اف دو اكس موان اكس ايتيغال لا 0 نجيو هنا نديرو الليميت. دابا الليميت دو ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال يو ان امبليك اف دو اكس موان اكس ايتيغال لا 0. وشنو هي اف دو اكس موان اكس ايتيغال لا 0؟ شفناها قلنا راه كتساوي هذه كتساوي موان اكس راه باينه في لا بوزيسيون غولاتيف الا رجعتي بلس 3 est égal à 0. Ce qui implique هذه x au carré 2x plus 3 est égal à 0. غير البسط خص يساوي صفر. المقام لا، المقام ما كيساويش الصفر. وملي درنا دلتا لقينا دو سوليسيون. لقينا لا سوليسيون الاولى x1 تيغال لا موان 1 ولقينا x2 est égal à 3. واش لا ليميت غنختاروا هذا ولا هذا؟ يعني قلنا راه يو ان ابارتيان ا لانترفال 0,3. واش غنختاروا هذا ولا هذا؟ غنختاروا هذا حيت عندي او ايغال غنختاروا 3. تنجيو ندو ليميت دو ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال يو ان est égal à 3. صايي كنتمنى يكون هذا الشيء واضح. يلا بسلامه عليكم وان شاء الله نتلاقاو في لا سيونس بروشين.